السلام عليكم خوتي حبابي صحابي، كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. المهم باش ما نبقاوش نغبروا عليكم، هذا فيديو جديد عاوتاني في القناة. ديروا شوية الدعم، شوية ديال ال j'aime، شوية ديال ال commentaire، وهذاك اللي وصلوا هذا الفيديو وكان abonné عندي من قبل يفعل داك الجرس، حيت راه يوتيوب ما بقاش كيوصل الفيديوهات لتا واحد، وانتم عارفين السبب انه غبرنا غبرة وحده. المهم ماشي مشكل في هادشي كامل، المهم هو حنا بدينا كنرجعوا. قال لك ليس المهم التاخر، المهم هو الوصول، وحنا وصلنا الحمد لله. وصلنا هو انه درنا وريقاتنا، انا ما كانش وصلنا يعني وصلنا في شي، كنا ما عندناش اوراق، كانوا كيتبعونا الدراري ما عندهمش الاوراق وغاديين معانا، وبسبب هاد la chaîne هادي الدراري تبارك الله تانسبيرا وداروا بزاف د الحوايج، وراهما تبارك الله راه شحال من واحد كونتاكتاني وقال لي راني في اوروبا بسبب كنت كنتفرج فيك، وانا ما كنتش كنقول شي حاجة اللي زعما اجي كدا هادي طلع، كنت كنعاود l'expérience ديالي والدراري استافدوا وراه طلعوا. المهم من هادشي كامل انا ما عمرني قلت شي واحد طلع ولا ما طلعش، كل وعيش حياته، كله كياخذ القرارات اللي مناسبينه. donc انا خديت القرارات اللي مناسبيني، انت اللي كتفرج فيا غتاخذ القرار اللي كيناسب الحياة ديالك انت ومسلكك انت. عجباتك هاد البلاصة غتمشي ليها، ما عجباتكش ما غتمشيش ليها، ما كاينش واحد غيبزز عليك ويقول لك اجي هنا ولا اجي هنا ولا اجي هنا، فهمتيني؟ ثاني حاجة خوتي توحشناكم عاوتاني باش ما نبقاوش نغبروا، كما ديما كنحطوا لكم فيديو نهار نهار لا. وهاد la chaîne تبارك الله راه كانت ما كتجيبش حتى 100 vues من بعد ما كنت حابس بزاف ديال الوقت، دابا راه بدات كتوصل ديك 300 400 مزيان، الفيديو الثاني 500، الثالث 600، وغادا تطلع بشوية بشوية حتى شي نهار غتطلع، ماشي مشكل، حنا ما عندناش مشكل. قال لك ليس المهم التاخر، قال لك المهم هو الوصول. حنا مني وصلنا جينا ما كناش عندنا الوراق تحت الزيرو، ودابا الحمد لله درنا وريقات. انت اللي كتفرج فيا الا عندك شي هدف ان شاء الله غتوصل ليه، غتوصل ليه كا ولا ما كا كا. ثالث حاجة هو انه كاين بزاف ما يدار في الحياة، خصك غير تجرب و décider، زعما تقرر شنو décider، شنو باغي نتايا، فهمتيني؟ المهم الموضوع ديال هذا الفيديو هذا الا بقينا ندخلوا في هادشي ديال ال motivation وال motivation والتخربيق انا نبقى عليكم بالهضره، انا خوكم راه دواوه ما كنساليش، فهمتي؟ المهم الفيديو هذا الموضوع ديالو واش كاينه الخدمة في الصبليون، الخدمة في الصبليون واش كاينه وانت ما عندكش الاوراق. انا الصراحة كما كتعرفوني كنعاود على l'expérience اللي كندوز منها انا، فهمتيني اخوتي؟ كنعاود على l'expérience اللي كندوز منها، ماشي كنستافد، ماشي كنعاود l'expérience ديال الناس اخرين، راه فيا ما نبقى نعاود l'expérience ديال الناس اخرين، وهذه جاية وقيته نقدر نعاود نبدا نعاود، غير خص هاد la chaîne تحرك نبقى نعاود les expériences ديال الدراري اخرين، ناس اخرين سبقوني، شي وحدين من ورايا، شي وحدين عندهم مشاكل في الحياة ديالهم على حساب الوراق، على انا حيت هاد la chaîne هادي خاصة فهمتيني، خاصة بالهجرة. شنو خوتي، مني كنطلع لفرنسا، انا اصلا كنت ساكن في فرنسا 5 سنين، فهمتوني؟ يلا جيت هنا الصبليون ما كاملاش حتى عام، ما كاملاش حتى 8 شهور وقيلا ولا 9 شهور. الحمد لله صايبنا فيها اوراقينا كدا وهادي. سمحوا لي ضاربني البرد راه غادي تصنقعوا. المهم كنطلع لهي كيقولوا لي الدراري وانت مشيتي للصبليون ما فيها لا خدمة لا والو وهادي، واش انا نهبط للصبليون، اش ندير في الصبليون؟ خويا الصبليون راه كنا خصك تشوف انت ما عندكش الوراق، خاصك تشوف كاين حاجة سميتها المهم وكاين الاهم. باش نشوفوا في الحياة انني انا خاصني خدمة، هذه حاجة مهمة، ولكن الاهم هو الوريقات، كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. ما تقولش لي ما كايناش حيتاش كاين الاهم والمهم، المهم والاهم. اذا انا اختاريت الاهم حيتاش اهم وريقاتي غنمشي نشوف بهم والديا، غنبوجي بهم، غنسافر. دابا تقدر اليوم غدا تلقاني في السويد كندور بخير وعلى خير، تلقاني مشيت لشي بلاد اخرى نمشي نجيب شي سلعه نبيع ونشري فيها، فهمتيني؟ نمشي للشينوا ندير شركة صغيرة مثلا، نمشي للشينوا نجيب سلعه، نمشي هادي زعما راه مليونير، نمشي للشينوا نجيب سلعه، انا ما عندي حتى auto-entreprise ما عنديش. المهم من هادشي كامل انا كنعطيك افكار. donc كاينه واحد الحاجة سميتها دير معارف، الا عندك معارف راه غادي تخدم، ما عندكش راه غتصبر وغتاخذ وريقاتك وكذا. اذا الصبليون ما فيهاش الخدمة الصراحة، خصها المعارف. وخصها بزاف د الحوايج. ولكن الا كنتي capable تقدر تبدا يعني مثلا كاين خدامي بحال تخدم راسك، كاينه Glovo، كاينه Uber، فهمتيني، كاين بزاف د الحوايج، كاينه الفلاحه، كاين بزاف د الحوايج. راه ماشي قضية انك غادي تخلص 30 اورو في النهار في الفلاحة ولا 40 اورو صافي راه ما كاين والو، الحياة وقفات عند تما. انت هذيك راه مده كتجرب بها، كتستافد بها، كتاكل بها، كتعيش بها، كتخلص بها حتى دير وريقاتك. نهار دير وريقاتك راه كتولي معزز مكرم، كتخلص بخلصه محترمه. حتى الا ما كانت محترمه راك كبداية غتبدا بواحد الخلصة normale وغتبدا غادي وكتطور في راسك. كاينه ولا ما كايناش؟ اول حاجة، ثاني حاجة، وثالث حاجة. هي اول حاجة خصك الصبر، وثاني حاجة الصبر، وثالث حاجة الصبر. الا ما كانش الصبر راه ما كاين والو. donc سبليون ما فيهاش بزاف خدمة بحال فرنسا، حيت فرنسا راكم عارفين خوتي انك تقدر دير هادوك اللعيبات مدرحين كذا وتخدم بخير وعلى خير. وانا كنت في فرنسا وعارف كاع الخبايا ديال فرنسا، اي حاجة بغيتيها مرحبا بك في فرنسا. طاليان راه ما فيهاش بزاف ديال الحوايج، راه فيها غير نتوما عارفين حتى هي فيها بحال السبليون يعني، فهمتي، وراقيها في شكال، كلشي في شكال يعني. انا الطاليان درتها غير طريق ودزت يعني، عارف انا ما مسلكانيش. حاجة الثانية اخرى عاوتاني la famille وداكشي ما تدورش بهم، كاينين الناس غادي يعاونوك، كاينين الناس ما غاديش يعاونوك، كاين ما غيسولش فيك كاع واش انت كاين ولا ما كاينش، كاين اللي ما غاديش يطلع لك يعني. هنايا غتعول على راسك وتصبر. كاين les marchés، كاين بزاف د الحوايج. غير هو في السبليون ملي غادي تجي هنايا غتلقى ما كايناش خدمة، غتقلب على راسك، تقدر تخدم في ال noir، تقدر تكري compte في Glovo، تقدر بزاف د الحوايج، ولكن تقدر توصل ملي غدير وريقاتك. حنا اهم حاجة عندنا من المهم. هاد الفيديو هذا كان اخوتي ظريف خفيف ظريف، غنكمل فيه دابا شنو خاصك دير ملي تجي هنايا. غتقلب على كريه، هو اول حاجة ملي تجي هنايا تقلب على كريه وتقلب على شي خديمه حتى تكملوا العامين ديالك. كما قلت انا في الفيديو اللي قبل من هذا، رانا غادي مسلسل هاد الفيديوهات، فيديو معلق في فيديو، فهمتيني. هذا هو ال plan. واش غتجي للسبليون ما كاينش خدمة؟ لا، ما كاينش بزاف خدمة، ولكن عندك حرفه تقدر تخدم مع ناس معلمين يديوك تخدم. à part الفلاحة، انا كنعرف واحد الدري صاحبي تبارك الله دابا راه دار وريقاتو، وعمري ما تلاقيتو، كنت كنعرفوها في الانترنت بحال هكا، وكان تا هو ما عندوش اوراق، ودخل من ورا ال période اللي جيت فيها انايا، وهو جا direct للسبليون، وكان كيخدم في الصباغه، وتبارك الله كان قال لي نقدر نضرب 2 مليون فهمتي في 2 سيمانات في bricole في الصباغه. تحياتي لكم خوتي، انا راه الوالد صباغ وتا انا كنعرف الصباغه وبخير. المهم قال لك 7 صنايع رزق ما ضايعش الحمد لله. المهم جيب حرفه ديالك تخدم. انا الصراحة دابا ما كنخدمش في الصباغه، ولكن نهار تجيبني الوقت نخدم في الصباغه نخدم في الصباغه عادي جدا. خوكم معلم دغيا، هز السلوم شيتا سطل بك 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 نصبغ كلشي. نتوما كتشوفوا هما في اوروبا راه صباغه بيضاء، راه كاواتشو هذا، ما فيش حتى ما في ماشي حتى صباغه الزيت يعني، طق طق رق طق، دبر على راسك. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. اول حاجة خصك تجيب معاك حرافي ديالك باش تقدر تزططها، لما جيتيش حرفه ديالك ما كاين والو. هادشي اللي كاين اخوتي في هاد الفيديو هذا. ومهم جواب على سبليون واش فيها الخدمة ولا ناقصه فيها الخدمة ولا داكشي، وانت حراك خوتي السبليون. راه هادشي اللي قلت لكم في هاد الفيديو هذا هو اللي كاين. وتحية لاي واحد كيشوف هاد الفيديو هذا، وحنا ما نبقاوش نغبروا لكم، مرة مرة نحطوا لكم فيديو جديد نهضروا معاكم فيه شوية. واللي بغى شي حاجة راه يخليها في commentaire ولا يصيفط ليا في انستغرام، راه نفس السمية ديال الواتساب، ديال نفس السمية ديال la chaîne YouTube، ديال la chaîne YouTube راه فيها نفس السمية اللي غتكون في انستغرام. تكتب السمية ديالي كدا، تصيفط ليا message ولا دير abonner، مرحبا بك. اي حاجة بغيتيها نجاوبوك عليها شنطن، فهمتوني؟ كان معكم كريم شقرون في هذا الفيديو هذا. تهلاو لي فراسكم، السلام عليكم، adiós.